في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بإذن الله احنا قررنا ان احنا نحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. هذه الفقرة اللي راح اتكلم فيها الآن هي أهم فقرة من فقرات البرنامج، والقاعدة اللي راح أذكرها هي أهم قاعدة من القواعد اللي راح أذكرها في البرنامج. بدون هذه القاعدة لا يمكن أنك أنت تستمر في حفظك للقرآن. والقاعدة هي المراجعة ثم المراجعة ثم المراجعة. أحبابنا، كتاب الله سبحانه وتعالى عزيز، مو نفس أي كتاب آخر. إذا أنت حفظت القرآن أو حفظت أجزاء من القرآن وتركت المراجعة، القرآن يتفلت. ليش؟ لأنه عزيز. النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذكر لنا هذا الأمر لحرص علينا في رحلتنا القرآنية. قال: تعاهدوا القرآن، فوالذي نفس محمد بيده لهو أشد تفلتا من الإبل في عقلها. يبين لنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن هذا القرآن يتفلت إذا ما راجعناه. بعضكم يقول: يا فهد دلنا على المراجعة، عطنا طريقة، لا تتكلم كذي كلام بالهوى، خرعتنا. لا، ما راح أترككم. لذلك بإذن الله تعالى رب العالمين ييسر لي وأعطيكم الخطط الجميلة لمراجعتكم للقرآن. مو خطة عامة، لا، بإذن الله راح أعطيك خطة يومية وخطة أسبوعية وخطة شهرية لمراجعتك لكتاب الله سبحانه وتعالى. مدرسة قرآنية شيشانية متميزة أخرى، وهي في العاصمة غروزني. انبهرنا بجمال البناء وانضباط الطلبة، وقرأت معهم القرآن. إذا زلزلت الأرض زلزالها، إذا زلزلت الأرض زلزالها، وأخرجت الأرض أثقالها، وأخرجت الأرض أثقالها، وقال الإنسان ما لها، وقال الإنسان ما لها. كان الجو ممطرا، فعندها أخذنا الجولة على المبنى من السرداب، حيث أن كل المباني متصلة من الأسفل لأي ظرف طارئ. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله، تبارك الرحمن، الله يحفظك. طبعا الكل الآن من يشاهدنا ويرى هؤلاء النماذج يسأل كيف يحفظون هؤلاء القرآن، وخاصة أنهم نعيد ونكرر أنهم لا يتكلمون اللغة العربية. لذلك يعني حرصت أن أسأل شيخنا ما شاء الله كيف تتبع وما هي الطريقة التي تتبعها في تحفيظ هؤلاء القرآن شيخنا وسيدنا؟ من أول عندهم كان طريق تلقي، مثلا أنا أقرأ آية نعم هو يقرأ نعم. وراء. بعدين هم وصلوا إلى جزء نعم هو بنفسه يقرأ نعم
بعدين يحفظ ويأتي وأنا أصحح بنفسي. وأنت تصحح، نعم. في البداية تكون في التلقين. نعم. قتل أصحاب الأخدود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود. إذ هم عليها قعود. إذ هم عليها قعود. إذ هم عليها قعود. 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 عين قعود. قعود. ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الرحمن. طيب الشيخ يلقن ما شاء الله الطالب، وأرى في الخلف كلهم يحركون الفم ويتعلمون المخارج وهو يلقنهم ما شاء الله، يتعلمون حتى إذا أتوا إلى الشيخ يعرفون كيف القراءة. من القواعد الأساسية، وأنت الآن بدأت تحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى، أن تحفظ هذا القرآن بتجويد. الآن احنا اتفقنا أنك إذا عزمت أنك تحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى أنك تختار لك شيخ متقن. هذا الشيخ المتقن وأنت عنده احرص عليه، قول له أنا أبي أحفظ القرآن بإتقان، أحفظه بتجويد. عطني بين، إذا عندك 3 أيام مع الشيخ قل له يوم واحد بالأسبوع اختار لي مثلا نص ساعة تكلمني فيها عن التجويد. والتجويد علم سهل وجميل جدا وممتع. كتاب الله سبحانه وتعالى يختلف عن أي كتاب آخر. اليوم واحد لما يقرأ جريدة، يحط جريدة قدامه أو أي كتاب ثاني يقرأ عادي، أي كتاب كان، إلا كتاب الله سبحانه وتعالى المتعة فيه أن تقرأ بتجويد، تشعر بمتعته. التجويد يجعلك تحفظ القرآن أصلا بإتقان، يثبت حفظك. ثانيا التجويد يجعلك وأنت تقرأ القرآن تستمتع، لأن كلام الله سبحانه وتعالى تحبره تحبيرا بهذا التجويد. وأيضا هذا القرآن عندما تقرأه بالتجويد والإتقان يجعل منزلتك تختلف عن أي شخص آخر. يعني من يحفظ القرآن بغير تجويد وإتقان منزلته عند الله سبحانه وتعالى كما بين النبي صلى الله عليه وآله وسلم منزلته تختلف عن شخص آخر. أنا بضرب لك مثال في التجويد. يعني الواحد اليوم لما يقرأ أنا أي صفحة أفتحها، لما واحد يقرأ القرآن من غير إتقان مثلا من غير تجويد يقول إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. هذا يقرأ حافظ ممكن الآية ولكن يقرأها بطريقة بغير تجويد. أما اللي يقرأ بتجويد مو شرط بصوت، يقرأ بتجويد إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. شوف قراءة التجويد مختلفة وجميلة. نرجع إلى حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم عندما قال الماهر في القرآن مع السفر الكرام البررة والذي يقرأ القرآن وهو يتعتع فيه وهو عليه شاق فله أجران. الحديث هذا لما تقرأه وتسمعه بعض الناس يعتقد لما يقول وهو يقرأ القرآن وهو يتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران يعني أفضل من الماهر في القرآن. لا، الماهر في القرآن خلاص عده. الماهر في القرآن مع السفر الكرام البررة، يعني يحشر يوم القيامة مع الأنبياء والملائكة لأن قرأ القرآن بإتقان وتجويد فأصبح ماهرا في القرآن. اللي لا أجران لا أجران لأنه يأخذ أجر القراءة وأجر المشقة. أما أنت يا حافظ القرآن إذا قرأت بالتجويد وخذ هذا الكلام نصيحة من القلب إلى القلب، احرص من البداية، لا تستمر بالحفظ وتأتي بنصف الرحلة تقول الآن أبي أتعلم تجويد، لا، أو عندما تنتهي من حفظ القرآن ابدأ من البداية، احرص على التجويد وسوف تجد الإتقان والمتعة في كتاب الله سبحانه وتعالى. قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين، نور على نور لنا درب السعادة كل حين، منه شفاء للصدور برهانه بين السطور وشفيعنا
يوم النشور جاء على الوحي الأمين. بالرغم من قلة الإمكانيات المادية وضعف المستوى المعيشي في موريتانيا، إلا أننا وجدنا منهم حرصا عجيبا على تحفيظ القرآن، وهذا ما شاهدته في زيارتي لمحضرة المحسنين التي خرجت ما يقارب 1000 حافظ. وبدأت أختبر المتميزين منهم واطلعت على تجاربهم، ومنهم الحافظ محمد فال. في هذه الجلسة الجميلة والرائعة بين حفظة كتاب الله سبحانه وتعالى ومشايخنا وعلمائنا في موريتانيا، سمعت أكثر من قراءة، والآن جاءني الشيخ محمد فال، وهو كفيف، ولد كفيفا. صدق الله سبحانه وتعالى عندما قال في سورة الحج: فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. من عمره 12 سنة وحفظ القرآن الكريم كامل، وهو الآن عمره 14 سنة. كيف حالك يا شيخ محمد؟ ما شاء الله. طيب طيب، مستعد للاختبار؟ نعم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. حسبك حسبك يا حبيبنا الغالي، الله يحفظك على هذه القراءة الجميلة والرائعة، ما شاء الله تبارك الرحمن. إذا رأينا هذا النموذج نقول لأنفسنا: أما آن الأوان وإلى الآن لم نبدأ بحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى، ولم نشجع أبنائنا أن يحفظوا القرآن؟ تقولون صعبا، هذا لا يرى وكفيف حفظه الله، ولكنه حفظ القرآن الكريم كاملا بتيسير من الله سبحانه وتعالى، ثم جهده وجهد والديه ومعلمينه. احفظوا القرآن. لماذا نريد أن نحفظ هذا القرآن؟ سؤال مهم. الجواب: كي نصل إلى رضا الرحمن، كي نصل إلى حب الله سبحانه وتعالى لنا، كي نصل أن نكون من أهل الله سبحانه وتعالى. ولكن سؤال مهم: هل من المعقول أنك تريد أن تكون من أهل الله سبحانه وتعالى وتغضب الرب عز وجل وتعصي الله سبحانه وتعالى؟ كيف يوفقنا رب العالمين إذا نحن نعصيه؟ لا يمكن. لذلك من أهم القواعد الأساسية في حفظ هذا القرآن أن نترك كل المعاصي. هناك جوارح أنت تستخدمها كي تحفظ القرآن: العين والسمع واللسان. العين أنت ترى بهذه العين أعظم كلام وأحسن حديث الذي نطق به الله عز وجل. كيف نعصي الله سبحانه وتعالى بهذه العين ونقرأ هذا الكلام العظيم؟ السمع
ابتعد عن كل شيء يغضب الله سبحانه وتعالى بهذا السمع. أنت تسمع القرآن كي تتعلم القرآن وتتقن القرآن، وتعصي الله سبحانه وتعالى وتسمع الأغاني التي تغضب الرب عز وجل. لذلك قيل: حب القرآن وحب ألحان الغنى في قلب عبد ليس يجتمعان. أيضا اللسان لا تغتاب الناس، ولا تتكلم بأعراض الناس، ولا تقول أي شيء بهذا اللسان يغضب الرب عز وجل. فأنت بهذا اللسان تقرأ كلام الله سبحانه وتعالى. إذا عصيت الله سبحانه وتعالى بهذه الجوارح تأثر قلبك، أكيد قلبك راح يتأثر بهذه المعاصي. لذلك الإمام مالك يقول الإمام الشافعي لما رأى ذكاءه وحنكته، يقول الإمام الشافعي: لقد ألقى الله سبحانه وتعالى على قلبك نورا فلا تطفئه بظلمة المعصية. لا تعتقد اليوم إذا أنت تحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى وتعصيه أن رب العالمين بيسر لك، وأن رب العالمين بيزكيك ويقربك منه. لا، وإذا غيرك حفظ القرآن وهو لا يعصي الله سبحانه وتعالى رب العالمين بيسر له أموره. لذلك قال الرب عز وجل: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. انت اللي لا يمكن كتاب يوازيك، وانت المعين المستحيل انقطاع. كتب رسالات السمات كاملت فيك، شريعتك ملة وأهلك جماعة. أحيا بك وردد معاني في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا